بشرى سارة لكل سيدات يلي عندهم بشرة مختلطة لدهنية. اليوم Bobbi Brown بتقدم لك كريم اساس جديد يلي هو Long Wear Even Finish Foundation SPF 15. اليوم Long Wear Cream Even Finish Foundation SPF 15 راح يضاين اكثر من 12 ساعة على بشرتك، يلي بخلي لك بشرتك تبين بلون واحد وموحد، ويلي بنفس الوقت راح يعطيك مظهر متألق بلا لمعة وبلا ما يكون مبين انه مدهن. تعرقي، شوب، رطوبة، بنقول لهم وداع مع الكريم الاساسي الجديد من Bobbi Brown. Long Wear Even Finish Foundation SPF 15 يلي راح يساعدك من التخلص من كل هالمظاهر يلي انت بتعاني منها. راح تحبيه وراح تشوفي هلا كيف راح نشتغل فيه.